يا سلام يا انا زعرور يا سلام وخلاص. انا ما بدي اغني حاليا، الساعة 12 في منتصف الليل، وانا الان مجهز مفاجأة اسطورية وخرافية. مستعدين تشوفوا المفاجأة؟ يلا 1 2 3 وابا. لا الكل لازم يشترك بالقناة عشان يشوف المفاجأة. يلا معاكم 3 ثواني، 1 2 3. شكرا لكم على المفاجأة. وابا ترارارا، هيني انا سويت هاي البلكونة الاسطورية والخرافية من اجل المقر السري تبعنا. شو بتسووا انتو؟ يلا يا زعرر، هينا جهزنا البوب كورن، وهينا جهزنا كمان فيلم الرعب. يا ماما والله انه مرعب هذا الفيلم. لا يلا يا زعرور، انا بدي اتبطح وبدي انا احضر وانا نايم. انا بدي اتابع فيلم الرعب. هيهم مسويين كمان بوب كورن زي ما انت شايفين. يلا يا زعرور. اذا هيك يلا انا قادم، بدي اتابع الفيلم معاكو بس شكله مرعب. تعال يا بغل تعال. يلا يا زعرور لا تزعلني منك. طيب خلاص. والله اغبياء اخر زمان. يلا بدي اتبطح واشوف الفيلم. يا حبيبي والله شكله مرعب، انا بخاف. نم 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 نم. هذا نايم وبشخور وهو نايم. يا حبيبي صوته مزعج كتير يا كركور. والله سامع. والله انه مضحك كتير صوت الشخوير تبعته. هي شو رايك نصوره بهاتف تبعنا؟ فكرة حلوة كتير. بدي اروح اجيب الهاتف تبعي. طلع كيف صوته بشخوير، والله صوته مزعج كتير. يلا انا جبت الهاتف. انا بدي اصور زعرور. انا بدي اصوره، بدي انزله كمان انا على التلفزيون. لازم اني اوديه على القنوات الاخبارية. شوفوا والله انه مضحك هذا زعرور والله. هي كركور خلص انساك منه. تعال احنا نروح من هون. يلا لازم نروح على النشرات الجوية والاخبار نخبرهم. نم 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 نم. تعال يلا يا دودو، لازم انا وانت الان نعطي الفيديو لعمو الخاص بالتلفزيون. هذا دايما بينزل الاخبار والفيديوهات على التلفزيون. مرحبا عمو. اهلا هي يا اطفال، شو بتسووا بهذا الوقت المتاخر من الليل؟ هي صورنا صديقنا زعرور فيديو بشخوير. هي انتو جايين على محطة تلفاز، انتو مش جايين هون عشان تتهبلوا وتنكتوا وتطلعوا اشياء مضحكة. هي اذا انت الان وديت هذا الفيديو على الاخبار وشافوه التلفزيون وشافوه العالم كلياتهم بصيروا يضحكوا وبصير ترند. فرجينا الفيديو. خد يا عمو. والله عمو الان رح يضحك. خليني انا اشوف. شو والله العظيم هذا الفيديو راح يطلع ترند والكل راح يشوفه. والله العظيم هذا الفيديو اقوى فيديو واكثر فيديو مضحك. خلاص غدا راح اضعه في هذا الفيديو في نشرة الاخبار. لازم بدك تنزل هذا الفيديو على التلفزيون؟ نعم خلاص انا راح انزل هذا الفيديو على التلفزيون والكل راح يضحك على هذا الفيديو. بصراحة فيديو اسطوري، فيديو السنة هذا. نعم. يلا اخذت انا الفيديو. تفضل هي الهاتف تبعك. شكرا. يلا يا دودو لازم نروح ننام عشان بكرة نشوف نشرة الاخبار. يلا عشان بكرة نشوف النشرة الجوية. يا غبي نشرة الاخبار شو هو زعرور طقس كاين. يلا خلينا نروح وننام. والله العظيم مش مضحك. نم
نم نم نم نم نم نم نم. وفي الصباح الباكر هذا ما حصل. مرحبا واهلا وسهلا بكم متابعي قناة المدينة. اليوم لا يوجد اخبار سيئة، اليوم يوجد اخبار مضحكة جدا جدا جدا. تم تصوير الذي يدعى بزعرور من قبل اصدقائه كركور ودودو، صوروه ونشروه على السوشيال ميديا كما تشاهدون انتم الان. هذا هو الفيديو، هذا الفيديو المضحك جدا. زعرور وهو يشخور شخاويرا مضحكة، ودودو ينظر اليه، وكركور يضحك عليه. هذا الفيديو الترند اللي بصراحة انا ضحكت عليه كتير كتير كتير. صنفنا الطفل الذي يدعى بزعرور انه اكثر طفل صوته وهو يشخور مزعج بالعالم. الجميع يضحك على الفيديو. ويا سلام، صباح الخير والنشاط. انا احمد والان انا بانشط حالاتي. هي يا احمد، تعال نشرة الاخبار اللي دائما احنا بنتابعها هيا بدها تيجي يا احمد. اوه هيني انا قادم يا سوسي. روح سوي لنا كاسة قهوة بسرعة. وحطيتها على الغاز اصلا انا. يلا يا احمد. يلا يا سوسي، والله انا متحمس كثير كثير. خليني انا اشغل التلفاز الان. راح تظهر لنا نشرة الاخبار اللي احنا بنحبها. يلا يا احمد. سوسي شوفي يا سوسي. نم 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 نم. ايه هذا مش زعرور يا سوسي؟ والله يا احمد هذا زعرور. فضحنا الكلب، فضحنا. هذا ليش بشخور مثل هيك؟ ليش؟ انا بصراحة ما بقبل انا بهذا الكلام. هي صوته قادم، صوته قادم. صباح الخير يا بابا. هي زعرور، انت شايف حالك على التلفاز؟ لا يا بابا، انا قبل قليل انا فتحت عيوني وما لقيت الا الدنيا صايرة صبح. خليني افتح انا هذا الباب. يلا انت مطرود من المنزل، بس بدك تفضحني. شو هذا؟ شوف الاخبار اللي ترند. هاي زعرور وهو بشخور. مين اللي صورني يا بابا؟ انا لساتني مش مصحصح كويس. زعرور صديقك كركور هو اللي مصورك، وكل المدينة الان راح تصير تتبل عليك. روح انقلع روح. والله بده يفضح العائلة، بده يفضحنا. نعم يلا. بابا هي ليش انت مثل هيك؟ انا شو دخلني؟ اوه ما بدي اي واحد يشوفك هون واقف على باب منزلي. روح من هون، بدك تفضحني وتخليني انا ابو الهبيلة. ده راح اسأل كركور ليش هيك سوى فيني. يلا سوسي، انا ابو ايش؟ انت ابو زعرور. لا من اليوم وطالع اسمي ابو سمير. طيب يعني انا ام سمير 100%. يلا انا بدي اسأل كركور ليش هيك سوى فيي، وكمان وضعني على التلفزيون الكل بيضحك علي. اين وصلت؟ خليني انا شو كيف انا معاك يا بابا وانا اصور الغبي اللي اسمه زعرور وبشخور. والله انه مضحك كثير وفاشل كمان. انا راح اضلني اضحك عليه الى الابد الى الابد. والله العظيم انا راح انتقم منكو اشد انتقام. انا بدي اسرق هاي الدراجة، دراجة كركور، عشان يعرف مرة تانية يضحك علي. بيضحك علي هذا الكلب وبصورني كمان. ما عاش اللي بده يصورني. هيني انا سرقت الدراجة تبعته، والان انا بدي اروح عند دودو اكيد رح يساعدني ورح يحكي لي كيف الطريقة اني انا ما الكل يضحك علي. هيني انا بدي اركب هاي الدراجة واروح عند صديقي دودو.
يلا يلا زي كده على اليمين، على اليسار، هيني سرقت دراجة كركور مثل هيك. يلا يلا. يا ماما هذا في حدا بيضحك هون، خليني انا اشوف من النافذة. والله زعرور مضحك يا دودو. والله هذا فاشل يا بابا، والله مضحك كتير كتير. والله يا ابني دودو، خلينا انا ابدا اشوف. طلعوا هيوم كمان هذول بيطلعوا علي الفيديو تبعي وبيضحكوا علي. والله انهم هذول كلاب والله العظيم. الدنيا صارت تمطر الان، انا شو بدي اسوي الان؟ اذا انا ذهبت عند دودو ابو دودو راح يضحكوا علي. والله انا بدأت ابرد. لازم انا الان اروح عند خالو حبيب قلبي، خالو جوجو، اكيد هو راح يساعدني وكمان راح يخليني عنده في المنزل وما راح يكون بيضحك علي ابدا ابدا ابدا. هيني وصلت عند منزل خالو جوجو، ويني انا طلعت لو انا بدي اروح احكي معاه. شوفي يا حبيبتي ليلي. والله يا بابا هذا زعرور مضحك كتير. والله مضحك وفاشل على الاخر. حتى هدول بيضحكوا علي. شايفة يا ليلي كيف هو بشخور؟ والله العظيم انه مزعج. ما عندي حل، الدنيا بتمطر وانا اذا بقيت يعني تحت الامطار رح امرض ورح اموت، فعشان هيك بدي ارن على جرس خاله جوجو. يا عمو جوجو، يا خاله جوجو. هاي زعرور. هاي هذا الفاشل اللي بشخور. هي شو جايبك لهون يا ابن اختي يا زعرور؟ هي انا اجيت عشان بدي احكي لكم بابا طردني لاني انا بشخور والدنيا صارت تمطر. ممكن ابقى عندكم يوم واحد فقط؟ لا انت بتشخور وانت الان اذا نمت عنا احنا هون ما راح تخلينا نعرف ننام احنا ابدا ابدا ابدا. ايه وانت بتمزح اكيد. لا انا ما بمزح. يلا احنا لا رح ندخل. باي باي يا ملك الشخاوير. يلا خلينا نضحك. والله ذلك ليش كده بيتنمروا علي؟ ليش؟ والله انا كتير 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 استحملت وانا حزينة. هي راح المطر، انا الان بدي انتقم اشد انتقام. انا الان بدي اركب هذه الدراجة. بتعرف شو بدي اسوي؟ انا الان راح انتقم، انا راح ادعس بهاي الدراجة باسرع سرعة عندي انا مثل هيك يمين. ممتاز يلا. سامعين كركره وهو بيضحك. يلا هيني انا وصلت عند صديق بابا الالكتروني. الدوس. هي شو بتسوي انت زعرور؟ بدي اروح اضحك على الفيديو تبعك. حتى الدوس اللي ما بيعرف الدوس واللي بتذكر الدوس يكتب لنا تحت بالتعليقات. يلا خلينا ادخل. هي يا عمو. اوه زعرور والله الفيديو تبعك مضحك كثير. هي يا عمو ممكن لو سمحت ما تضحك؟ خلص انا ما راح اضحك ابدا. هي ايش جايبك لهون؟ شو بدك انت تشخر عندي؟ عمو خلاص هيني انا سكت. يا عمو انا بدي اشتري من عندك سماعات وميكروفون. اوه عندي انا سماعات. شوف اجود انواع السماعات. ممتاز. هي فأفأ، مرحبا يا فأفأ. اهلا وسهلا يا صديقي زعرور. ده راح اتابع الفيديو تبعك. يلا اشي مضحك. حتى فأفأ والله العظيم كلهم بيتهبلوا علي. يلا خلصنا بدي اتابع الفيديو تبعك. والله العظيم انه انت الفيديو تبعك مضحك جدا. هي اعطيني السماعات وخليني انقلع. اعطيني. سعر الوحدة $50.
ايش؟ 50 دولار. ما معي الا 3 دولار. روح انقلع اذا، روح انقلع شخور احسن لك. جد بتحكي؟ طبعا انا الان بدي اجلس على التلفاز وبدي اتابع الفيديو تبعك. يلا يلا ما يشتغل التلفاز. انا بعرف شو اسوي. هي مثل هيك، اعطيني هذا الشلكر بالكامل. يلا خليني اهرب. من يضحك اولا يبكي اخرا. إيه شو هذا يا حبيبي؟ مكعب بيركض، شو هذا؟ بدي اروح اتابع فيديو زعرور المضحك. حتى جدة، حتى جدة، والله العظيم رح انتقم من الجميع. هيني انا الان اخذت هذول السماعات، وانا بدي اخذ الميكروفون. انا نسيت الميكروفون، خليني اروح الميكروويف هذا انا نسيته. خليني اكسر انا هذا وهذا، خليني اكسر انا هاي البلوكات. زي ما انتم شايفين انا باخذ هذا الميكروويف وبعديها انا بهرب. مايك مايك ميكروويف، مايك مايك ميكروويف. وفي المساء هذا ما حصل. يلا يلا يا زوجتي، الآن أنا وإنتي بدنا نروح على المنزل. اليوم كان في عنا تمرينات جدا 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 قوية. شايفين هاي الدمعة اللي على عيني؟ انا صدقوني رح ادفع الجميع ثمنها غالي. الكل تهبل علي والكل تمسخر علي، والان اجا دوري عشان اكسر راس الجميع واهين الجميع. هي زعرور، شو مالك يا زعرور؟ هي انت كمان بدك تضحك علي يا عم جاس؟ على شو على شو؟ يعني انت مش شايف؟ شوف الاخبار اللي ترند وانا بشخور. مين الكلب اللي سوى فيك مثل هيك يا زعرور؟ مين؟ صديقي كركور. هيك كيف بدك تنتقم منه؟ تعال يلا معي على النادي، بدي اعلمك رياضة وعضلات. لا، انا عندي خطة جهنمية اكتر واكتر. معاي انا السماعات هاي بدك تساعدني؟ طبعا. يلا الان ضع هذول السماعات في اماكن متفرقة بشكل مرتب. اوه حسنا. هيني انا بضع من هذا النوع، بس خليني اكسر انا هاي. يلا هاي نبدا اعبي لك المكان، بس ليش؟ الان رح تعرفوا ليش انا كمان لابس السماعات هاي، سماعات الرأس اللي واضعهم على راسي. هيني انا بضع هذول السماعات يا زعرور. ممتاز ممتاز يا خالته صبارة، ممتاز. بدنا نعبي السماعات هاي بكل انحاء المدينة، ولا باي مكان بدنا نخليه ما في سماعات. حسنا حسنا، يلا هينا جالسين نضع سماعات في كل مكان. ايوه يا عم جاس، ايوه يا غالي، ايوه. هي انا بدي اروح على المنطقة اللي موجود فيها منزل كركور وكمان دودو وكمان ليلي والجميع. ايوه ايوه ايوه، هي مثل هيك. خليني انا اسوي هاي الحركة، اضع سماعات، رح اعبي هذا العالم كلياته سماعات سماعات بهذا الشكل، وفوق ثلاجة الشوكولاتة. الاذ الشوكولاتة بالعالم، الكل لازم ياكل شوكولاتة احمد البطل. 3 نكهات، نكهة سوس البطلة، نكهة احمد البطل، ونكهتي انا زعرور البطل. الكل لازم يجربها وياكل منها، لان اي واحد بياكل هاي الشوكولاتة يصبح بطل اسطوري. هيني انا جالس اسوي زي هيك. يا سلام، واو هذا شيء رائع. طبعا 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 راح اخلي الجميع يندموا على مسخرتهم لإلي. هيني بسوي انا زي هيك. هيني انا وضعت يا زعرور. يا وضع بهذاك المكان. شايفين السماعات مبينين عندي من هون. هي بتعرف شو بدي اسوي انا؟ خلينا اضع هون سماعات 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 الكاتير. من السماعات السماعات. هاي انا سويتها هاي الحركة كمان. خليني انا، واو
واو. خلينا انا اضع كمان هون الكثير والكثير من السماعات. واو اشي كتير اسطوري. طبعا يا خالته صبارة، طبعا خلاص هي توقفي. حسنا انا بدي اكسر هاي البلوك، اكسري لي اياها اللي بدك اياه انا بسويه. وبام رائع جدا بسوي انا مثل هيك، بجلس انا على الارض وبعدين انا باخذ الكهرباء بوصل انا هذا الميكروويف بالسماعات. يا سلام. طيب احنا يا زعرور احنا رح ننطرش مثل هيك. هي يا عمو جاس روح على هذاك المكان في كهف اجلس فيه انت وخالته صبارة. هيا يلا. وانا الان والله العظيم راح اخلي الجميع يندم. هينا وصلت انا هذا الميكروويف على كل السماعات الان. اذا انا بحكي في هذا الميكروويف الكل راح يسمع. يلا مستعدين؟ 1 2 3. نعم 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 نعم. شو هذا الصوت؟ شو هذا الصوت؟ مش قادر، راسي راح يتفجر.